سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حبيت ندير معكم فيديو نهضر فيه على مشترياتي من المكياج وعطور، ونمد لكم رايي فيها وانتم كذلك تمدوا لي رايكم فيها لو كنتم مستعملينها. اي والله دوكا نبداو باول حاجة. نبدا لكم اول حاجة، نبدا لكم بهذا مرطب اليدين، شيء نظن كامل نعرفوه وكامل تعرفوه واغلبيتنا يستخدموه. انا هذا صراحة حبيته بزاف. انا من النوع اللي يدي تنشف، خصوصا في فصل الصيف نحس يدي تنشف تتقشر، ولاحظت كل ما نديرو كل ما نحس بلي يدي vraiment ترطبت. على هذيك ننصحكم به، وما هوش غالي، انا شريته 12,000 صراحة. يعني اللي عندها هذا المشكل والله ما راح تندم عليه. ثاني حاجة شريتها، شريت هذا ال crayon تاع Note، نظن كامل تعرفوه. صراحة أنا نكحل به، يعجبني بزاف. ال ricil هذه أنا ما نشري تاع volume، هذه الخطرة قلت خليه نبدل، شريت هذا Max، قلت خليه نبدل نشوف est-ce que مليح ولا ماشي مليح. صراحة أنا حسيته هايل بزاف، حسيته هايل يطلع، يعني صراحة أنا عجبني كي جربته. شريت كذلك هذا الماكياج، بزاف عجبني لونه عجبني، ما علاباليش est-ce que راهو يبان لكم ولا ماهوش يبان لكم، بصح صراحة لونه رائع جدا. ال numéro تاعو A5، الا راهو يبان لكم، ما على باليش est-ce que راهو يبان لكم ولا لا لا، لكن ال numéro تاعو A5. صراحة كذلك لونه رائع جدا، وننصحكم انكم تشروه، يعني ما راحش تندموا عليه. جاي في ال rose. الصبر دقيقة نعدل ونوري لكم في يدي باش نوري لكم ال couleur تاعو كيفاش داير. هذا هو ال couleur تاعو، صراحة انا عجبني، واكيد كل وحده والذوق تاعها. نمروا ثاني كي شريت هذا ال gloss، gloss صراحة انا يعجبني، gloss عادي جدا كما تعرفوه. شريت كذلك هذا المكياج rose، عجبني، انا من عشاق اللون الوردي، انا من عشاق الوردي صراحة. دوك نوري ال couleur تاعو، وهذا الثاني اللي راكم تشوفوا فيه لهنايا، هذه هي ال couleur تاعو. المهم اللي عجبها البنات هذا هو اسمه، ها هو، ان شاء الله يكون راهو يبان لكم. ال numéro تاعو B2، B2. صراحة انا عجبني لونه. ثالث لون شريته، شريت هذا اللون كذلك، انا تعرفوني قلت لكم نحب الالوان. هذا الرقم تاعو 05. صبروا دقيقة نزيد نوري لكم ال couleur تاعو كيفاش. البنات هذه هي ال couleur تاعو، هذه اللي راكم تشوفوا فيها لهنايا، هذا هو ال couleur تاعو. كيما قلت لكم الرقم تاعها ما على باليش على ما هوش يبان، بصح هاو يبان دركا 05. اللي عجبها هاو اسمها، دير له capture وتشريه. صحة البنات. البنات هذا ثاني شريته، عجبني لونه بزاف، ثاني شباب، لون احمر، اللي تحب الاحمر كذلك لونه بزاف شباب، انا حبيته. دقيقة دوك نزيد لكم كيفاش يجي البنات. هاو اللون تاعو كيفاش داير، صراحة ماهوش يبان مليح، بصح صدقوني لون احمر رائع رائع جدا. هاو البنات اللي عجبها دير له capture كما قلت لكم، Nitro Canada mat. اذا كانوا هذو هما مشترياتي من المكياج. شريت كذلك اريج، صراحة ما حبيتهاش بزاف، ما نكذبش عليكم، حبيتهاش بزاف، درتها خطرة برك ما زدتش درتها. شريت ايضا fond de teint Note، fond de teint Note نظن كامل تعرفوها، و vraiment شابة، انا صراحة انا تعجبني، علما انه انا نادرا من ندير ال fond de teint، نديرها في كاش مناسبة فقط، ما نحبش نديرها كما تعرفوا، ندير الحب وكذا. l'essentiel ها هي vraiment شابة كذلك، هذه هي Note راكم تعرفوها كامل. شريت ايضا مزيلات العرق، هذو صراحة هذو والله رائعين جدا البنات، لا لقيتو غير شرو منهم. ريحتهم تشد صراحة والله vraiment تشد 48 ساعة، يعني الوقت اللي ديريها والله تبقاي تشمي في هذيك الريحة حتى. تريح لك 48 ساعة، والله تريح لك. انا وحده خلصت لي، كانت عندي تاع الفواكه خلصت لي، وعاود جبت هذو الزوج، جبت هذا وحده تاع ال vanille وحده fraîche. صراحة يعني هذه خصوصا هذه رائعة، وتلقاو تاع الفواكه شابه شابه. وهذه ريحه النظافة، هذه ريحه النظافة صراحة رائعة. هذه اللي لقيتوها غير شروها، والله ما تندموا عليها البنات. اذا البنات نكمل معاكم. هذه عمرتها صراحة البنات، عمرتها 20,000، وانا كل ما نعمر ريحه تودر لي ال bouchon تاعها. هذه سمحوا لي، هذه لاكوست صدقيني ريحتها بزاف شابه. اللي تحب العطور الخفيفة هذه ريحتها بزاف شابه. كذلك عمرت تاع فيكتوريا سيكريت. هذه صدقوني البنات، هذه تاع فيكتوريا سيكريت ريحتها بزاف هايلة وخفيفة، وصدقوني ياه كل ما نديرها تشد لي، تشد، تشوفوا تشد لدرجة انه كامل يعجبوهم. اختي في الدار كل ما تلقاني دايرتها تقول لي اعطيهاني اعطيهاني اعطيهاني، واني مديتها لها. بصح وشنو ريحتها تهبل، ريحتها تهبل تهبل، تحسي بالنشاط في الدار كي تشمي ريحتها بنات. ودوكا نكمل لكم مع العطور اللي شريتهم. شريت هذه راكم تعرفوها تاع الاطفال، سخفت عليها عجبتني، قلت لا غير نشريها. كان ريحتها حلوة، كنت تعرفوا ريحه تاع الدراري بزاف هايلة. اذا البنات دوكا ندورو للعطور ونقول لكم العطور اللي شريتها. الصبر دقيقة نحيد الماكياج. البنات هذه ما كاش اللي ما يعرفهاش صراحة، صح ريحتها شابه وتقعد وما تبعش غالية، راهي غير 35,000، وكاين وين تلقاوها 30,000، كل منطقة شحال تبيعها. بصح صدقوني ريحتها بزاف شابه. انا حبيت الزرقاء، الزرقاء عجبتني بزاف بزاف. la preuve راني ها هذه قريب تخلص لي وراني شاريه واحدة جديدة، تسمى ما حبيتش نوريكم زوج. بصح صدقوني ريحتها بزاف شابه حلوة sucrée، اللي تحب ريحه sucrée صدقيني هذه ما راحش تندمي عليها، كما قلت لك والله تشد بزاف في الجسم. اذا البنات نزيد نوريكم ليبر الغنية عن التعريف، ما كاش اللي ما يعرفهاش. ليبر هذه شريتها 450، شريتها 450 البنات، ريحتها هايلة شابه وبزاف يحبوها. هذه راكم تعرفوا، هذه شريتها 450، وصراحة والله ما تندمي عليها، vraiment شابه وصدقيني ما راحش تندمي عليها. زيدوا البنات واش نوري لكم هذو عطور شرقية، هذو الثلاثة بصح صدقيني كي تشميهم ما راحش تندمي عليهم، هذو عطور شرقية. البنات تسمحوا لي عيطوا لي في التليفون على بها نقطع عليه الفيديو. شوفوا البنات هذو عطور شرقية كما قلت لكم، صراحة شابين بزاف. نبدا لكم بالحمراء لانه ماما بزاف عجبتها الحمراء، جاتها ريحتها بزاف شابه، وصراحة هما والعر كامل شابين والله غير ريحتهم جد رائعة. عطور شرقية، ريحه العطور الشرقية صدقوني ما راحش تندموا عليهم. هذو شريتهم في ثلاثة مع بعض، والله غير راني ناسيه ال prix exact، بصح صراحة جد جد رائعين. العطور الشرقية أصلا راكم تعرفوهم، عندهم عطور بزاف هايلة. إذا هذه اسمها عالم العود رد، هذه اسمها رد. كذلك نجي معاكم نوري لكم العطر الثاني. شوفوا قلت لكم هذه عطور شرقية، صدقوني ما راحش تندموا عليها. شوف ريحتهم بزاف شابة. شوفي يعني صراحة والله عطر رائع. شوفوا البنات راني نواسيكم اللي لقيتوهم غير شروهم، صدقوني والله ما راح تندموا عليهم، خصوصا الحمراء ريحتها تحفة تحفة، وصدقوني ما راح تندموا. نجي معكم العطر الثالث. العطر الثاني كان اسمه ويت ويت. نروحوا للعطر الماز، الماز وصدقوني كما قلت لكم والله غير كامل كما راهم ريحتهم رائعة جدا صدقيني، ويشدوه. يشدوا. انا هذه صراحة جربت هذه البارح كي شريتها، جربتها درتها، صدقيني والله العظيم غير الريحة ما زالت في الحوايج اللي كنت لابستهم، ما زالت فيهم هذه الريحه. سبحان الله، شالي مازال معمر بهذه الريحه. وهذه هي البنات، راني شاركت معكم مشترياتي. دقيقة البنات قبل ما ننسى، حبيت نشكر لكم ثاني هذا العطر، لا غالب ولا غير حوست عليه ما صبتوش. ها راي لهنا، الا لقيتوه غير شروه، والله ما راح تندموا. اني دنيت لكم هكا باش تشوفوا اسمه، جربوه وما راحش تندموا، صدقوني ريحته جد رائعه. هذا تحسي floral، رائع رائع كيما نوصف لكم قليل. ونتمنى ان شاء الله نكون كنت خفيفة عليكم، وان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، ونلتقاو في الجزء الثاني من مشترياتي للملابس. المرة الجاية نوريكم الملابس. اللي عجبكم الفيديو شجعوني باش نكمل معكم، ونتمنى لكم امسية رائعه، ونتمنى لكم يوم سعيد. تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه. البنات، بقى لي الشين الاحمر، نسيت كامل ما هدرت لكمش عليه. صدقوني ريحته بزاف شابه، ريحته بزاف شابه ورائع جدا. لا لقيتوهم غير شروهم، ما راحش تندموا عليه، صدقيني. فواحان، ثبات، صدقوني والله عطور في القمه هذو، يعني صراحة رائعين. انا باش ما نواسيكمش، انا صدرت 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 ورحت شريت هذو العطور، وان شاء الله نكون كنت خفيفة عليكم. Bisous.